رسميا iOS رقم 26 اللي عطاتو ابل غادي تلقاه في التليفون ديالك. ولكن قبل ما دير هاد ال mise à jour تبع هاد النصائح اللي غادي نعطيك، فهم راه مهمين ومهمين بزاف. اول حاجة قبل ما دير هاد la mise à jour تاكد من ان يكون عندك واحد المساحة كافيه لل mise à jour وكتساوي اكثر من 10 جيجا. ونقطة مهمة وهي انك خاصك تاكد من la charge ديال ال portable ديالك، شوف واش عندك 80% فما فوق باش ملي تبغي دير ال mise à jour ما يوقع معك حتى شي مشكل. شوف خويا تاكد لي من هاد النقطة اللي مهمة بزاف بزاف، وهي ال compte ديالك ديال iCloud. تاكد من انك تكون عارف ال password ديالو، لانه فاش غدير ال mise à jour يقدر يطلب منك انك تاكتيفي ال portable، وغادي يطلب منك الايميل ديال ال iCloud وكذلك غيطلب منك ال password. وباش تفادى المشاكل حاول انك تاخذ نسخه احتياطيه سواء من التليفون ديالك او تستعمل ال PC ديالك. وهذا الشيء كامل اللي قلناه راه غير باش ما يوقع معك حتى شي مشكل في ال portable ديالك. ما تنساش معك واحد abonné على الحساب ديالي على الانستغرام، like الا عجبك la vidéo. السلام عليكم ورحمة الله.